اقتربت بعض ولايات الوطن إثر موجة الحر الشديدة مرة أخرى عن رسوخ العلاقة بين الجيش والشعب، أين تجند الجميع منكرين ذواتهم من أجل إنقاذ الأرواح وإعطاء الصورة المثلى لوحدة أبناء الجزائر في المحن والأزمات. التقرير لطارق ثابت. المواجع والأزمات وحدها من توقظ الضمائر وتجمع أبناء الوطن جيشا وشعبا، وكفى بذلك شاهدا ودليلا. شهيد ابن عائلة دراس. احنا كان جينا لهنا خدموا السيد رئيس الجمهورية، وصلنا باش نفوتوا على مستوى كل بيت اللي فقدت أحد أبنائها في الحريق هذا، وخاصة أفراد الجيش الوطني الشعبي. أرتال متنقلة من أفراد جيشنا الوطني تشق عباب موج ألسنة النيران، يسعفون يطفئون ويجلون من ضاقت بهم الأرض بما رحبت وهجرتهم حيل النجاة، وطائرات تجوب السماء وتسقي بالماء أرضا باتت بعد الارتواء عطشا، في مشهد لا يرى إلا في أرض الشهداء. أفراد الجيش الوطني الشعبي هم حماة هذا الوطن. كما قلت أنه رابطة الجيش الشعب وقيادة هي رابطة فطرية تخلينا نطمئن على بلدنا، نطمئن على استقرار بلدنا. سواد بعد اخترار، ومناطق منكوبة بعد حياة، وحسرة على ما تبقى من الأرواح والأغراض. هذا ما آل إليه الوضع في ولايات الوطن التي اجتاحت النيران الأخيرة غاباتها وأرزاق أهاليها. احنا لازم نستلهموا من هذه المواقف هذه باش نزيدوا اكثر تضامن واكثر يعني تلاحم بين يعني افراد الجيش، افراد الشعب الواحد، وباش نعرفوا كيف نتصداو ونواجهوا الاخطار المحدقه بنا حتى من الخارج. رغم مواكب الحزن المخيمة على الأرجاء، الكل مجند، رسميين ومدنيين، جبرا لخواطر الثكالى وإخمادا لنيران القلوب الحزينة الملتاعة، ورسائل طمأنة تزف لأهالي الذين قضوا في سبيل الوطن، بل لأعداء الوطن مفادها أن رابطة جيش أمة مقدسة في كل الظروف وفي الشدائد والمحن. رحم الله